أسود الأطلس يكتبون التاريخ، حسام المغرب بطل العالم أقل من 20 عام. هذا الخبر لديك تعليق؟ كما قلنا الأسبوع الفارط، صراحة منتخب يعمل الكيف، منتخب صراحة يخلينا نفتخروا بكورتنا العربية، منتخب واضح مخدوم عليه، ناس تخدم على رواحها، ناس تحضر، ناس تبرمج، ناس تكتك، ناس تجيب الكفاءات، ناس تحضر البنية التحتية، تحضر كل شيء باش يجنيو ثمار العمل نتاعهم. اللي يتصور انه كل هذه النتائج للمنتخبات المغربية بالحظ عايش في عالم اخر. راهو الحظ يجيك مرة ضربه، اما هذا من 22 راهو المغرب demi-finale coupe du monde، المغرب بطل افريقيا تحت 23، المغرب ميدالية برونزيه في الاولمبياد، المغرب بطل العالم تحت ال20، المغرب بطل الشان، المغرب يظهر لي بطل افريقيا في الكره النسائيه. المغرب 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 المغرب، والله كان هذايا كل الحظ ينعتونا وين نمشيو، خلينا نحطوا ايدينا ولا الحظ هذا وين؟ خويا صح عليهم. برافو. صح عليهم، ناس تخدم على ارواحها. ما تقوليش والله كان جات بلاد في الخليج نقولوا احنا ديما شنو لغتنا احنا؟ عندهم الفلوس واحنا ما عندناش. هذه بلاد تابعه المغرب العربي، شمال افريقيا، جيران هنا، ما ظهرليش عندهم الامكانيات الكبيرة اكثر من اللي عندنا احنا. اما ناس حتت كل شيء في كره القدم، ناس عرفت اللي اكبر سفير ممكن لاي بلد في العالم هي كره القدم. ناس عرفت اللي راهو استراتيجية كره القدم راهي توصلها لبعيد برشا، خير من ال publicité والوزراء والسفراء واللي تحب انت اللي تبعثهم، ما يعطيوكش 10% من الاسم اللي تربحوا بلادك الكل صباح يحكي بكرة القدم. Donc صراحة الخدمة تجيب، راهو ما ثم حتى شيء. احنا نحكيو على بلاد هذا كاس العالم والمدير الفني الاسبوع الفارط شنو يقول لك برج سدريه وسكروه. لا مجال للمقارنة. ناس تحب تنجح، ناس تخدم على رواحها. راهو التكوين راهو ماهوش في الفرق الكبيرة. المنتخب المغربي هذايا ما عنده حتى لاعب لا من الوداد لا من الرجاء. من الأكاديمية محمد السادس، من الفار، من تواركة، والباقي زملائنا اللي ينشطوا في الفرق الأوروبية. جابوهم، جابوا un vrai formateur من أوروبا، مغربي، مش راهو ديما يلزم passeport احمر. مغربي متكون على قاعدة صحيحه، خدم في اندرلخت، كون لهم عمل، جابوه، وفروا له الامكانيات، قالوا له خويا تفضل اخدم على روحك، وفروا له كل شيء ونشوفوا في النتائج. يا خويا كان راهو كي نحكي ما نحكيش على تونس بركة، راهو نحكي على تونس ومصر والجزائر وليبيا، الكل البلدان الجيران فرد راهو كيف كيف احنا وياهم، راهو الكلهم نتائج من السلبية الاكثر سلبية منها. كان ما نتعلموش وما نشوفوش موا سيدي، ما نحبوش نتعلموا من اوروبا. الله غالب خويا ما نتعلموش، هما هاو جيراننا سيرج. ناس تخدم على رواحها، وناس احسن لاعب في العالم، ثاني افضل لاعب في العالم، هداف البطولة، ما هرب منهم كان حارس المرمى. هربت عليهم كان جائزة حارس مرمى. راهو الناس الكل راهي حتى الارجنتين باش تربح، اللي يقول لك ب score واللي يقول لك هما les prémices نتاعهم ظهروا déjà من ال poule معناها. كي تربح اسبانيا وتربح البرازيل. صحيح، تربح اسبانيا. اسبانيا وبرازيل وفرنسا والارجنتين، شو عديت معناها دكتور؟ نحكي لك شو كنت عديت في الاخر بنالتيات. شو كنت عديت معناها، مش sur plateau جات. déjà خرجت من groupe de la mort معناها اللي فيه وربحهم مش même pas. وربحتهم، خسرت مع مكسيك ذلك. تيري troisième match وقت هو ترشح. شو دكتور، ما كان حتى حد بالتشكيله هذه اللي عملنا طلع فيها احنا، ما فماش الملاعبيه اللي يكوروا في ليكيبات الكبار برشا. ما فما حتى حد كان يتوقع انه باش يتعدى في البرتغال، الاخر في واتفورد، الاخر في دانكيرك. توارقه برشا. والفارم واكاديميه محمد السادس. اليوم دكتور معناها ما كان حتى حد الامانة يتوقع باش تعدى في poule فيها البرازيل وفيها اسبانيا. اللي هما في اسبانيا مالي الكره. اسبانيا هي ملكة التكوين تو actuellement مع فرنسا صحيت نحيتها من فمي في l'Europe، والبرازيل éternelle معناها pépinière نتاع les jeunes talents، تلقاهم موجودين في كؤوس العالم الكل. لكن يلفت الانتباه اللي قبل كنا ديما نراو اللي كون المنتخبات العربية وحتى الافريقية كي يعمل لك un exploit ديما. Tout de suite après quali. Tout de suite après يخرج contre l'adversaire le moins attendu. رينا الهلال par exemple نحات سيتي وخرجت direct من بعد مع فلومينينزي كان مش غلط. فلومينينزي في حتى Coupe du Monde قبل Club. غانا كيفاش، فهمتني ولا؟ معناها ديما نقعدوا sur notre faim، تقول كان ينجموا يعملوا. تصريح اللي عملوا زبير معناها، فهمني ولا؟ الحقيقة قال لك عندهم كان الهدره واحنا مشينا وكليناهم، وتصريح بتاع عبد واثق في روحه. واثق. فهمني، وعنده ال potentiel وعنده ال talent وعنده كل شيء. الحقيقة اليوم شفنا فريق تعدى الكوري ومن بعد فرنسا في ال demi ومن بعد، فهمتني، الارجنتين. انت تحكي العباد الكل مرشحة الارجنتين. مرات بطل العالم راهو. شفت ال pronostic دكتور نتاع les votes؟ اي les votes، اي les votes، 80%. معناها الناس الكل الارجنتين معناها. الناس الكل اللي يتبعوا في كاس العالم U20 حاطين الارجنتين بالضبط 78% والمغرب 22%، معناها fois 4 pratiquement. اليوم تجي انت tu domines الارجنتين، راه autant contre فرنسا قبلت برشا اللعب وفرنسا خلقت برشا occasion ات وتعدات وكذا وبينالتيات ومن لنا. Il fallait le faire، match tendu ماهوش باهي، حكينا مع حسام وقتها، ما تراش كره مزيانه معناها. Autant في ال finale domination totale، elle a trépassé، مشات على الارجنتين، مشات فوقها. حتى تسديده راهو كدري الارجنتين راهو كان اول تسديده دقيقة 80 ولا 85، alors المغرب جاوها ستة فرص سانحه للتسجيل. اي صحيح. وتجي تشوف مثلا، فهمتني، لاعبين المغرب le danger vient de partout à part l'attaquant، الناس كل تنجم تماركي، solidité défensive كبيره، gardien كيف كيف ديما حاضر، معناها تحس اللي هو فريق متكامل واللي الحقيقة تخدم على عوام وتبعوه. وكيما حكينا ديما les moyens، les moyens، سامحني كملت، لازم منهم les moyens، الفلوس لازم منها، تسهيلات لازم منها، المادة لازم منها، لكن صديقي زاد فما 50% voire plus تاع حسن تدبير ومتاع التكتيك ومتاع، فهمتني ولا، استراتيجي. نجم نطبقوا نموذج النجاح. هذا دكتور، نجموا، مش صعيب برشا، surtout في les jeunes، ماهوش صعيب برشا، ماهوش صعيب برشا، معناها في les jeunes اسهل من الكبار. نرجع لواقعنا، مثلا احنا توانسه. دكتور قال النجم، بالنسبة لي انا ما عنديش حتى 1% امل. مش توا. لا توا لا 10 لا 20 سنه. وهو ما بيناتنا، ان شاء الله ربي يحيينا ونتقابلوا 20 سنة خير باش نلقاو روحنا فرد نقطه. Coupe du Monde احنا في هذوما في الاصناف الشابة وعشنا على عدد اخفاقات كبيره. ما عملنا Coupe du Monde احنا. وصلنا قداش مرة دكتور هذه هزت. يا حاتم، يا حاتم، يا حاتم، توا دكتور قال كلمة باهيه، كما قلنا من راهو مش حكاية برشا moyens، يلزم ايمان بالفكره. راهو احنا على الاقل نتكلم على تونس، اخر اهتماماتهم هي الرياضه. برا شوف انت ال budget المتوفر للرياضة تعرف. Est-ce que ثماش ريتش فكرة انت فكرة هكا، حتى فكرة هكا متعدية كي اللي باش يبنيوا ملاعب ولا باش يعملوا باش يحضروا، est-ce que موجودة الفكرة؟ ماهيش موجودة جمله. تي في équipe ات seniors ما عندهمش وين يلعبوا، يلعبوا على الحجر ويلعبوا على الواحد. دكتور راه ماهيش في الاهتمامات بكل راهو هذايا. سامحني juste نقص عليك، بربي نتفاعل معاك، اما كي ترى المغرب كيفاش en si peu de temps راهو الاكاديمية نتاع محمد السادس اللي تحكي عليها والجمعيات هذوما satellites نسميهم ماني اللي هما voués للتكوين كيما بارادو في الجزائر. الدولة وفرت لهم. الدولة وفرت لهم، اما كي ترى كيفاش اختصروا المسافات. انت المرة اللي فاتت تحكي لنا على ال formation نتاعك مع les arbitres القطري، كيفاش كي هما وفروا لك aussi bien les moyens que ال logistique، اللي كان يتعمل في 10 سنين تعمل في عامين. هي هو c'est possible، اما الدولة مش تخمم في الموضوع هذا. اي donc il faut un peu de moyens، il faut beaucoup de substance grise، ولازم العباد تقف ولازم لا معناها على 10 سنين نجموا، مش على عامين. يعني قلت لك مش على 5 سنين نجموا. مش على ال période، كان الفكرة موجوده. ونقول لك ممكن، اما الفكرة ماهيش راهي مطروحة بكل دكتور. مش مطروحه؟ برا beaucoup de jeunes très talentueux. ما نحكيش انا تو، راني ديما نحكي لك، ما نحكي لكش على les joueurs، ما نحكي لكش راهو على ال matière première، ما نحكي لكش راهو على الامكانيات، نحكي لك على l'infrastructure. L'infrastructure ماهيش موجودة وماناش نخموا حتى باش نصلحوها. قلت لك الراجل قال لك الحاجة الوحيدة اللي عندنا برشا صغيره، قال لك سكر جماعتي اللي فاتوا. ايش تحكي لي دكتور؟ راهو الاكاديمية تاتي les équipes ات الكبار اللي normalement عندهم les moyens اكثر من الاخرين، راهو يترينيو trois catégories واربع catégories راهو في نفس ال terrain. والحالة نتاع les centres. يا ودي تحكي لي دكتور، ما عندهمش حتى وين يرقدوا، شنو ياكلوا في الصباح. يقوموا الصباح ولاد صغار راهو يسكنوا راهو في les centres، ما يلقوش باش يفطروا فطور الصباح، يمشي للعطار يلوش في باكو بسكوي باش ياكل، ساعات ما يخلطش عليه. باش دكتور باش تكون دكتور، باش تكون دكتور، اجي اقول لك كان جات الفكرة موجوده، كان جات الفكرة موجوده، نقول لك ماهيش صعيبه، نجم، خاطر عندنا ديما تخلق تونس joueur ات، اما الفكرة ماهيش مطروحة بكل باش نكون. محمد السادس. En 2009. 2008. 2009. 8. معناها تو presque 16 سنه. 15 عام. 16 سنه، شوف شنو خرجوا، معناها الناس خدمت، ما خدمتش، خدمت على المدى البعيد. انا مش على complexe عام واثنين. international معناها. هي ما حاجه. واغزر النوادي، اغزر الملاعب اللي عندهم، النوادي، الملاعب اللي عندهم، les centres de formation. حسام، شكون اللي كانت سباقه في les centres de formation في العرب؟ نحكي لك، لا مش جمعيات. تونس. تونس. تونس احنا سباقين. شو قداش كان عندنا من centre de formation؟ تصور انت les centres de formation اللي عندنا الكل في تونس هذوما، اذا تلاقوا بهم وامنوا بهم، لانه الارادة هي اهم حاجه. شوف انت توا راهو من les années 90 عندنا des centres. اليوم centre يحلك انت في 2009، في 16 سنة يوصل يخرج une équipe اللي تهز لك. يخرج، يتوج. يتوج، صحيح. علاش قلت لك يخرج une équipe اللي تهز coupe du monde. لا لا، و le plus beau مش هكاك، يتوج مع شكون؟ مع عباد عندهم 60 و70 و80 عام. اسبانيا، اسبانيا، البرازيل، وفرنسا اللي هما les pionniers، والارجنتين. معناها ربح اقوى زوز Amérique du Sud واقوى زوز في التكوين في l'Europe. الحقيقة parfois ترى parcours كيما مثلا البرتغال في 2016 اختارت ال parcours باش تتعدى sous-marin توصل finale، و parfois ترى parcours كيما البارح ما تنجم تقول شيء. معناها اقوى اربعة جمعيات على المستوى العالمي، peut-être نزيدوهم l'Angleterre توا اللي طالعه vraiment، عندها جيل ديما ممتاز في ال U17، U20 وكل شيء. اقوى اربعه، فهمتي، منتخبات ربحوهم، معناها ما فماش، tu peux pas faire mieux que ça، ما تنجمش. شفتوا؟ performance عالميه. numéro 6 نتاع المغرب اسمه بيار ولا حاجه. ريتو ريتو. تعرف 2017 مع شكون يلعب؟ لا لا. 2017 champion d'Europe مع فرنسا. U 17. U17. U17. 2017 راهو U15. لا لا لا، منتخب تحت 17. اي، راهو U15 خاطر توا U20. حسيلو 3 سنين التالي. لا، مش U17، مش 2017. En 2017 فرنسا champion génération هذيا. عندها 8 سنين. اللي ربحتها المغرب في ال demi-finale. هي 2017 هزت كاس اوروبا، نفس ال génération، جوارتهم هما بينهم كلهم، كان بايار يلعب معهم. 2017 ما تنجمش، 8 سنين تالي يا حسام، في 2017 ما نجموش يكونوا 2017، peut-être 2020. ولا 2020. 2020. 3 سنين التالي حاسيلو. 20 21. ما نعرفش بالضبط والله، نسيت ال période. كيك نمشي معك. هزوا، هو بدا الجيل هذا اللي هي بدا لعبت، هزوا، هو بدا الجيل هذا اللي هي بدا لعبت، بايار يلعب معاهم في l'équipe type، في التشكيلة معناها التصوير مع فرنسا في l'équipe type. تصور انت واحد يلعب في l'équipe type تاع منتخب فرنسا وبطل اوروبا وينجموا يجيبوه ويختار المغرب. قوه. les jeunes عندهم الحق يبدلوا. لا لا، مش على الحق. نحكي واحد يلعب في nationale تاع فرنسا و champion d'Europe يخلي فرنسا ويجي المغرب، معناها كان جا ما لقاش بلاصة نقول لك يا اساسي في المنتخب. معناها ال projet عاجبه. ال projet، شكون يحبك في ال projet؟ الفكره. les conditions. صحيح، les conditions، وشكون يحكي معاك وكيفاش يوفر لك وكيفاش يحط لك ال dossier قدامك وكيفاش يقنع. راهو انا والله قعدت بهت، وراو تصويرته قبل demi-finale، يحكيوا في L'Équipe TV، قالوا هذا يغزر له في l'équipe type اللي هزت ال finale. راه مش وين باش يموتوا. يلعب في l'équipe type اللي هزت ال finale ومن بعد جي يربحهم في ال demi-finale في ال coupe du monde مع منتخب المغرب. راهو صعيب، راهو واحد ديما تحط له مثلا فرنسا والمغرب مهما تكون، راهو فرنسا ولا اسبانيا ولا حاجه، و titulaire نحكي لك. titulaire. منطقيا يختار خويا. باب منتخب كبير، باب للاحتراف. صحيح. facile، plus facile، يختصر المسافات. donc الناس اللي كيفاش شنو قنعته، كيفاش فسرت له شنو ال projet. اما بيناتنا سمعت الكره المدرب المغرب، سمعت المدرب المغربي كلمة بالعربي لا راهو. مشكل. معناها نحكي لك، معناها marocain oui، mais فهمني la formation كلها européenne و belge، معناها الراجل 100% فرانكوفون. سمعته في interview تاع درجين، معناها كلمة بالعربي لا. عايش حياته كاملة غادي. طيب واضح. عندنا برشا جولات. عندنا برشا. عندنا في نتاعنا ما يتكلموش حتى كلمة بالعربي. وهذه دخلتنا. يتسموا توانسة après tout في الاخر. oui. اي، رحلتنا الحقيقية احنا باش نحكيو على التوانسة ونحكيو على المسابقات الافريقيه.